Il faut qu'on fasse évoluer la société تاعنا. C'est-à-dire, par exemple, انت تعرف خير مني ب 10 degrés، طلعني au moins 1 degré نقرب منك. Et c'est un relais. Les enfants راحين يوعيوا والديهم parce que l'école, elle sera vraiment une école performante. Donc l'enfant deviendra lui-même, si tu veux. نعطيك انا un exemple برك. On va tellement matraquer les enfants sur le triage تاع les ordures que كون يشوف باباه حط مثلا كارطونه في la poubelle نتاع حاشاك les déchets organiques، يقول له بابا non، هذه تجي هنا. Attention, les enfants, ils ont un rôle aussi d'éducation. Ils peuvent éduquer les parents parfois. Mais on en discutera dans le cadre du parti, sur le programme, etc. On a beaucoup de. En fait, l'ordre des Massiniciens, ancien. Parce que le FFV, باش تفهموا حاجة، تاع اللي خلق le 29 décembre 2017, il y avait un travail من قبل. Mais c'était un travail juste, technocratique, pour que nous, on comprenne. Mais le jour où on a compris, on a découvert ce qu'il y avait, on a décidé de créer le parti. Et الناس اللي كتبوا الهضره تاعي، روحوا شوفوا l'interview تاعي مع في المغاربيه مع عبد الحي عبد السميع. J'espère qu'il va bien ان شاء الله، وبالك خرج من الحبس، ان شاء الله يكون خرج. C'est une victime تاع عبود هشام هو déjà à la base. شوفوا l'interview en 2018, vous allez tout comprendre, le cheminement تاعنا. Et nous sommes les premiers اللي عيطنا en 2018 الى تشكيل جبهه سياسيه واحده من كل التيارات. كنا حتى نقبلوا حتى التيار تاع الفيس، المهم جبهه ضد النظام الاستعماري اللي في الجزائر. ومن بعد لقينا باللي en fait ماشي قضيه التيارات، بكل خاينين، كل واحد عنده قبله يصلي لها. احنا ما نصليو حتى قبله. احنا اذا كانت الصلاه فهي الجزائر، كما قال المفدى زكريا تسابيحها من حنايا الجزائر. Voilà جنة. Merci beaucoup. Merci beaucoup اخويا، الله يعيشك. انا ثاني c'est un plaisir، الله يعيشك، merci. OK, à la prochaine. À la prochaine ان شاء الله. Ciao. Bonsoir monsieur رحماني، كيف يفرق المتابع بين أفكار وتطلعات الحزب، بين أفكار ومعتقدات الياس رحماني؟ La question تاعك الباسطي مش واعرة، سهلة خلاص. المعتقد نتاعي تحوس عليه الروحاني مسلم قرآني، ما نحتمهولكش، ما نحكيلكش عليه. ما نلقاك تعبد في قوطي، الله يسهل عليك. Maintenant الحزب حاجه اخرى، الحزب برنامج، تقراو البرنامج نتاعو، تقراو البرنامج نتاعو. لان انا لما نقول لكم انا مسلم قراني، parce que بزاف يطرحوا اسئله، تشرب ما تشربش. انا نشرب الشراب عندي حلال. Voilà. Bon، درك راني مريض، ما نقدرش نصوم رمضان، الله غالب، الظروف تاعي ما تسمحش. بصح كون جيت نقدر نصوم رمضان، انا نصوم fin septembre و octobre. Donc انا رمضان عندي ما يتحركش. انا نرجع ايام النسيء اللي نحاها عمر بن الخطاب. وماشي نقول هكا parce que au contraire، عمر بن الخطاب c'était un très grand homme sur le plan social. قصتو مع اليهودي، قصتو مع المراه اللي ترضع، قصتو، c'était une révolution sur le plan social عمر بن الخطاب، يعني في مجال كيما نقولوا حنا le soutien الاجتماعي، الظروف الاجتماعيه. C'est un génie, c'est un grand monsieur. بصح كاين حوايج غلطت فيهم كيما الناس الكل. انا ثاني نغلط، انا ثاني عندي غلطات، وغدوه يكونوا وتجيو نتوما تصلحوهم ويجي واحد اخر ورايا. C'est comme ça qu'on construit une vie. بصح المعتقد تاع الياس رحماني وحده. قول لي طموحات الياس رحماني وش هي؟ أن الجزائر تولي قوة عالمية وعندها حق الفيتو، وتولي الدولة السادسة اللي تكتسب حق الفيتو في العالم. والباقي بكل باش تلحق حق الفيتو على بالك شحال يصرى. شوف يا فريد سعد، ما نجاوبكش. Déjà تبع أونفي ويب والموضوع هذا مازال. Le FLN n'est pas infiltré. Le FLN, c'est pas un parti politique. Le FLN, c'est l'organisation spéciale. Tout simplement. قلتها لكم من قبل فريد سعد، l'Algérie المشكل تاعنا واش هو؟ Elle a été construite autour des canons. ماشي autour de la loi ولا autour de la politique. Même هادوك اللي جابوهم اللي ماهرين بعد وفرحات عباس، c'est du cinéma. L'Algérie الثوره تاعها دارتها l'organisation spéciale. Le FLN خلقتو l'organisation spéciale, les membres fondateurs beaucoup تاع l'organisation spéciale qui a fait من بعد دارت une rupture مع le mouvement national، مع le politique، مع on va discuter dans le cadre d'Amphi Web et on va développer ça. Mais ça, il faut le savoir aussi. على هذه نقولوا حنا في la transition لازم quelqu'un qui a la double casquette, qui est respecté par l'armée et respecté de par son programme politique par le peuple. هذاك يقدر يدير une transition entre l'origine déjà. نتاع l'organisation politico-administrative qui est purement militaire et ça arrange le néocolonialisme et passer à une transition de manière à mettre le pays en route, engager les réformes nécessaires et mettre en place l'état de droit. ومن بعد يا ولدي ما كان لا militaire لا civil لا والو، les fonctionnaires c'est des fonctionnaires، والعمال تاع ال privé عمال تاع ال privé، والعمال تاع الشركات العمومية عموميه، و un truc clair et net برك. اي موظف عنده le salaire تاعو، كان عسكري ولا كان بوليسي ولا كان في سونلغاز ولا voilà. لا جا الخير يعم الناس الكل ولا جا الشر يهزوه الناس الكل، c'est le principe. Ahmed Yahyaoui, comment faire face au néocolonialisme? Adhérer au FFV. Juste une question. À quoi sert le centre de recherche nucléaire de l'Algérie? Je ne répondrai pas. سي الياس، الدولة على أساس المادة القانونية تخلي ما كانش إدارات تتعسف وتخلي، bien sûr bien sûr bien sûr، mon téléphone mon téléphone. Mais شوفوا يا جماعة، الدولة القانونية وش هي؟ عطيتكم مثال يعني اللي يحبوه الناس الكل تاع السكنة. D'abord انا السكنه، السكنات الاجتماعية لازم تكون للناس اللي vraiment ضعاف خلاص. باقي الناس نعطيك السكن الاجتماعي انا راح يكون des promotions immobilières financées par les banques، financées par كذا. لا كان عندك un contrat travail انت والزوجة تاعك، تشري un appartement لاباس عليه في بلاصة لاباس عليها، عندك un crédit bancaire. تحبوا اسيدي قال كريدي على الطريقة الاسلامية باش انت موسوس، كاين des banques يتعاملوا معك بالطريقة الاسلاميه. تحبوا banque normale، banque normale، من بعد انت négocier مع les banques. L'essentiel نديرو كيما العالم المتطور، c'est-à-dire الانسان اللي عنده خلصه، عنده شهرية هو والزوجة تاعو، مهما كانت قيمة الشهرية هذه، l'État il intervient. نعطيكم حاجه، مثلا بلجيك، الناس اللي في اضعف السقف نتاع المداخيل كيحبوا يشريو un appartement، الحكومة تاع بلجيك تعطيهم قريب 30 حتى 40% تاع سومه l'appartement. هاك هاك اسكن اشري، الباقي كملوا انت. C'est un système. كيما نقول لهم انا، غدوه واحد مثلا الي في برج بوعريريج، رقم التسجيل تاعو لطلب سكن اجتماعي مثلا 240، ما يزيدش يروح يحوس على معرفة وال numéro. كي تهز ال journal تقول مثلا ولاية برج بوعريريج كملت كيما نقولوا حنا 255 سكن، ما تجري ما والو، شري فيها كاطوات، ديها للدار، المدام والوليدات، قال ça y est السكنة في الجيب. علاش؟ Parce que كملوا 255 وانت 240. غدوه الصباح تدي مدام تاعك اخويا وانت الوليدات وروح la mairie، تلقى الناس مستفيدين كيما انت، تلقى اسمك مكتوب فوق ال bon 240 والمفتاح، ما تجري ما تقول والو. واحد يقول لي ها من بعد كاين في la gestion. لا لا، ما تحشيوليش الولات والدايره و la crise. كي تعود une crise، l'État met des moyens de crise. بصح مواطن marqué سكن 240، كنت تضرب الزلزلة n'importe où يروحوا للقياطن، المواطن يدي سكن 240 القياطن بعد je m'en occupe. Période de crise، réaction de crise، gestion de crise. Ce qui est sûr ما تجيش تخليه في القيطون، نديه القيطون ومن بعد ماشي نخلط programme ب programme، non. مثلا عندي سكنات زايدين والله ما على باليش ولا مشاريع، je sais pas، ولا نقدر par exemple نحي، je sais pas، une ancienne caserne مثلا. La DTAT واش قاعدة دير في حسين داي par exemple؟ Le commandement des، je sais pas، كان مازال تما، ما سكتش عليها، هذوك ما سكتش عليها. في حسين داي c'est immense، رجعها سكنات اجتماعيه، رجعها مدارس، رجعها université، commandement force بنيها على l'extérieur sur 100 hectares avec des bâtiments modernes protégés sur le plan de l'espionnage électronique, etc. Enfin, c'est ça.